ايام حلوه وساعات قليله تفصلنا عن العام الجديد، ولكن احيانا الندم يكون فد حافز انه واحد يكون عنده بعض الاشياء بحياته او بعض التغييرات، وبندم قوي سوى تغييرات بحياه كلوديا. وخلنا نعرف شنو اهم التغييرات اللي هالاغنيه احدثتها، وهي اول اغنيه مصريه تقريبا. نعم. مثل ما ذكرت قبل شوية، هي كانت أول أغنية مصرية إلي من كلمات الشاعر الكبير هاني عبد الكريم، وهو أعز أصدقائي، وألحان ظفر الأمير، توزيع خالد نبيل. فيعني هي أغنية مصرية عملت بحياتي نقلة، نقلة حلوة طبعا، وعرفت الجمهور المصري بفنانة عراقية، يعني كلوديا اللي هي أنا. فيعني الحمد لله والشكر كان لها تأثيرات كلها إيجابية وحلوة بحياتي. قبلها كان اكو اغنيتين، تهديد طبعا تهديد واريد الدنيا وأحبك. كلها نعم. تعرف انه كلها وكل احبها، كان أحبك. يحب اريد الدنيا تعرف يعني اطلبها وياك بالفاصل تقول لي اياها. زين شنو فكره انه مطربه بعدها شابه وباول مقتبل حياتها وتفكر انه هو تسوي سنجل والسنجل يكون مصري؟ لا، أنا عملت أكثر من سنجل، يعني أنا كنت مسوية تاتي تواتي اللي هي أول يعني هو أغنية. كلها عراقيات. أي نعم. ففكره انه راسا تقولين يعني اكتفيتي عراقيا، حسيتي انه انت صار عندك فد قاعده شنو انه مصر احيانا تعرفين مثلا لو ممكن تصيب، لو لا سمح الله تخيب، ممكن واحد يجي له احباط، يعني المصريين ما تقبلوني والى اخره. لا، الواحد تعرفين ما يجي هالاشياء. له إحباط مثلا من أغنية سواها وخلاص. يعني أنا سمعني أكثر من ملحن وأكثر من شاعر وأكثر من موسيقار، فيقولون إنه أنا ككلوديا مو جاست إنه أنا صوت عراقي، أنا صوت عربي، يعني ممكن أغني. وشافوا إنه أنا أتقن الأكسنت واللهجات، فممكن إنه أنا أغني مصري. وفعلا من غنيت مصري الناس ما عرفوا إنه أنا، يعني في كثير من الناس توقعوا إنه أنا مصرية، إنه أنا أغني مصري. لكن بعد فترة من كثير إنه من إعلان وصحف وكتبنا عن عن الأغنية. بلدياتي صرتي من مراي بلدياتك شلون؟ فيعني إنه كان لها تأثير حلو، وبنفس الوقت لا مو خطأ. كثير من الناس وكثير من النجوم وأهم نجوم في وطننا العربي نعرفه من خلال أغاني بلهجات ثانية، وهذا مو شيء غلط. جيد. أهم نجوم هو عندنا يعني. عاده المذيع ياخذ الاتصال، بس مو شيء غلط اذا انت تاخذين اتصال وتعرفين منه انا على الهواء. ألو. الو. ألو. الو. ازيك؟ ازيك كلوديا؟ خالد، اخبارك ايه؟ معنا الموزع يعني الكبير خالد نبيل. اهلا بيك. هو موزع اغنية بندم قوي وكثير اغاني اللي اعمال كثيرة وياه، ان شاء الله يعني راح تنعرف قريبا. ازيك يا خلوت؟ هابي نيو يير. ميرسي يا جميل، ميرسي. ازيك؟ اول شيء كل عام وانت بخير، وانت بالصحة والسلامة، وان شاء الله ب 2011 يعني تكون سنه سعيده عليك. يا رب يا رب. سؤال هيك خباثه واعتبر كلوديا ما موجوده. زين، بالتوزيعات وبعض الاشياء هوايه مطربات يحاولون ان هم يخفون بعض العيوب او بعض الاشياء ويطلبون بعض الطلبات. كلوديا يعني شنو وضعها بالنسبه لك كموزع؟ لا، هي كلوديا بقول هي بتتميز برضه ان هي كلوديا بتحب شغلها الحقيقة قوي. هذا الشيء نعرف. بس هي مش منهم لا بتخبي حاجه ولا حاجه. هو لا، هو الموضوع هي بتختار اللحن اللي بتبقى حاساه، بتختار الجمله الكلام برضه اللي بتبقى حباه. وفي الاخر احنا الشكل الموسيقي ده اللي بنتفق مع بعض عليه من الاول. انما مفيش بقى حاجات اخفاءات وحاجات كده، ما بنخبيش حاجه بصوتها. جيد، يعني انت بالنسبه لك يعني ويل دن. لا ولدان الحمد لله. اوكي، شنو الاشياء اللي تحس انه هي اقرب اليها؟ ممكن تقول تنصحها ان تقول لا كثري من هذا الشيء، او هذا ملعب كلوديا. هي بص، هو طبعا في اول البوم ليها وكده، هي دايما بيبقى مطلوب منها انها تقدم كل اشكال. يعني حتى زي ما هي قالت، مش شرط ان انت لما تيجي تقدم للناس تقدم مثلا باللهجه بتاعتك الاساسيه او كده. انت عادي، انت بتقدم كل الاشكال اللي ممكن انت تقدر تغنيها، طالما انت قادر ان انت تغني مصري تغني مصري، قادر تغني عراقي تغني عراقي، قادر تغني لبناني تغني، طالما عندك القدره تغني كله. وبعد كده بتشوف بعد كده الاشكال دي ايه اكتر حاجه انت الناس حبتك فيها، وبتبتدي انت بقى هنا نقول بقى هنا المجال دي، الحته دي مثلا انت متميزه فيها اكتر نزود فيها. بس دي طبعا النجم دايما في اوله بتبقى كده، بيحتاج ان هو يلاقي من الناس، عشان هي بتقدم شغل للناس، فبتحتاج تاخد منهم هم النصيحه. جد، بس انا تعرف احس انه كلوديا مو مقدمه للناس، مقدمه للعرب. يعني خلال هاي الفتره القصيره عراقي ومصري ومنتشره والى اخره، وما راح استغرب تقول لي عندي فد سنجل لبناني راح ينزل او باللهجه الخليجيه يعني. ما بقول لك هو تميز، يعني الحته دي متميزه ان هي عندها القدره ان هي بتتقن ده. يعني هي ما حدش في الاول لما غنت مصري ما كانش حد عارف انها مش مصريه.
فدي ميزه ان هي لا على فكره انا كنت اعرف انه هي مو مصريه. ليه انت عارف؟ انا عارف كويس جدا، عارف ومذاكر. غبي. خلاص نخليه يغني ما دام عارف ومذاكر. ايوه يلا تعالى نعمل لك سنجل. سنجل وسيشن. سنجل كل حاجه، شايف؟ حطلع من وراء الحلقه نجم. جيد، اشكرك جدا استاذ خالد. الله يكرمك. ميرسي ليك يا خلود بجد، ميرسي. وكل سنه وانتم طيبين. وانت طيب يا رب. كل عام وانت بخير. ان شاء الله. تجافيني، ما ادري انت مصطلحات شو تاخذيها، يعني بالمصري قلتي بندم وبالعراقي تجافيني، يعني فايته هيك بمنطقه كلش وعره بالمصطلحات. ليش؟ يعني ما ادري، يعني المفروض بنيه ناسكه وهذه، يعني يمكن اريد الدنيا تعرف كلها احبك، كانت اغنيه يعني شويه لايت، بس تجافيني وبندم وداخله فالدخله ماكو وحده كلش يعني حياتها العاطفيه كلش مدمره، بس بعدين نحكي بالعاطفيات مو هسه باخر الحلقه. احكي لي عن تجافيني كاغنيه عراقيه وحققت نجاح كلش عالي، ومو بس عراقيا، اصبحت وحده يمكن حتى نقول يعني اكتشفت من خلالك باي ذا واي انه ممكن انه مقياس الاغنيه تكون عن طريق الموبايلز والهواتف المحموله والرينج تونز، هذا كله مؤشر لمدى نجاح الاغنيه، مو بس مجرد استفتاء اغاني او مجله تكتب او ناقد يقول. فاحكي لي عن هاي الفكره، شنو فكره تجافيني؟ ما تجافيني يعني سمعت الاغنيه كانت بكلام ثاني وحبيتها يعني دايركت، قلت هاي الاغنيه انه انا يعني لازم اقدمها، بديت ادندنها وحبيتها فغيرت الكلام وتعاملت أكيد مع الشاعر الكبير حامد الغرباوي، وهو معي من بداياتي، وهي يعني من ثاني أغنية أنا قدمتها اللي هي أحبك كانت كلمات حامد. ومن يعني من اتصلنا أو من اتصلت بحامد الغرباوي وقلت له أنا كلوديا عن طريق شخص يعني وسيط، وقلت له أنا كلوديا وحابة أنه أتعامل معك. كثير فرح يعني وكثير قدم لي أغاني وقدمنا يعني وقلنا أعمال كثيرة مع بعض، وقدمت الأغنية وهو همنا بشهادة منه يقول أحلى من صور لي وأحلى من قدم اسمي وأنتي، فيعني كان لها كثير يعني شهادة إيجابية بي، فأنا حبيت هذا الموضوع وياه. وبنفس الوقت الأغنية كانت ناجحة الحمد لله، ويعني سبب انه انا تعاقدت مع الشركه اللي هي اللي انا معاها المنتجه الي، هي اغنيه بندم قوي وتجافيني، لانه هم اعلى اغنيتين رينج تون، اعلى سحب رينج تون بالشركه، وهذا الشيء يعني تفاجأت اني به، ومع اهم شركات الاتصالات اللي موجوده هنا في مصر بدون ما نذكر اسماء حتى الدعايه. والحمد لله الحمد لله يعني، واختارتها الشركة من أغاني الألبوم اللي أنا من أغاني ألبوم الوقت ده اللي هو 3 عراقي و3 مصري. جد الوقت ده وين اتصال؟ أوكي. حامد الغرباوي شاعرنا الكبير ويانا، ونقول مساء الخير وكل عام وأنت بألف خير، وداعا 2010 وإن شاء الله 2011 سنة حلوة عليك. حبيبي كل عام وأنت بألف خير، سنة سعيدة عليك وعلى العراقيين جميعا وعلى كل العاملين بقناة القيثارة. وأحيي الفنانة المحبوبة الجميلة جدا الفنانة كلوديا. حبيبي شلونك؟ الراقي اللي يطل علينا ويفتح النفس. تسلم يا رب. شلونك حامد؟ شخبارك؟ هلا كلوديا شلونك؟ كل عام وأنت بألف ألف خير يا رب. وأنت بألف خير، سنة سعيدة عليك يا مبدعة يا مثابرة يا طموحة. تسلم يا رب، ان شاء الله سنه سعيده عليك ومن نجاح النجاح اكيد. راح اقول لك يعني شيء سر بيني وبينك. حبيبي راح اقول لك سر بيني وبينك وكلوديا ما تدري. يلا قول. كنا بدنا نحكي بسيرتك اني وهي، فقالت لي بداياتي هوايه من الشعراء تخوفوا يتعاملون ما عدا حامد الغرباوي، فليش؟ والله صراحه انا تعاملي ويا كلوديا طبعا صار عن طريق اخوي وحبيبي الفنان مظفر الامير. نعم. ما اخفى عليك كنت اجهل فن كلوديا وما اعرف كلوديا، مجرد اعرفها ملكه جمال العرب، ما تعرف امكانياتها الصوتيه او غنائيه. صراحه اسعدتني بالتعاون وياها بالشيء اللائق اللي اظهر كلامي للناس بطلتها الحلوه واهتمامها بالتصوير. فيديو كليب بصراحه اجمل ما صور فيديو كليب من اعمالي هو فيديو كليب اريد الدنيا تعرف كل احبك اللي هو للفنانه كلوديا. اضافه الى صاحبه اقدر اقول يعني موقف حلو انه اول من
قدم اعمالي من خلال شاشه قناه ميلودي، هذه القناه اللي الكل يطمح ان يظهر اسمه من خلالها. فانا يعني الخطوه اللي اقدمت عليها بالتعاون مع الفنانه كلوديا صراحه لها وزنها، وتعتبر من يعني الخطوات الناجحه بحياتي، وضافت لي صراحه. انا وياك، بس انا احكي على البدايه فقط، يعني هي قالت لي حمد انا اتكلم، هو يسالك مثل ما قلت لك اول اتصال بيني وبينك تم، قلت لك حامد اني هوايه ناس دا اطلب من عندهم اغاني واريد اسمع من عندهم اغاني، ولكن هم ما حابين يتعاملون وياي، فانت قلت لي لا منو ما يحب يتعامل وياك كلوديا؟ تتذكر هذا الاتصال اول اتصال تم بيني وبينك؟ اي صحيح. انا طبعي ما يعني لصفه الخجل اللي عندي، واضافه الى انه اؤمن باللي يقدم على التعاون مع حامد الغرباوي اكيد حبا بي وبكتاباته، فلهذا من حضرتك يعني طلبت مني واستعرضت موضوع بعض الناس اللي رفضوا يتعاملون وكذا، صار عندي يعني انطيتني دافع اكثر انه اتعامل معاك، والدليل يمكن اخذت حوالي من عندي 8 نصوص يعني وتنازلت لك بهم، وصار بيناتنا تعاون، واظهرت اعمالي بشكل يليق وجميل، بحيث صرت انا اطمح انه دائما اتعامل معك يعني. زين حامد اسالك سؤال، احيانا ممكن تسمع اغاني يمكن مع المصريين يمكن هوايه نشوفها، نسمع الاغنيه الكلام او اللحن يقول لك هذه لسميره سعيد، هذه اللطيفه، هذه الفلانه، ممكن انت في يوم من الايام تقعد تكتب كلام وتقول هذا الكلام لكلوديا؟ وارد عندك هيك حاله؟ اي فعلا كتبت كلام لكلوديا وكلمتها، قلت لها كلوديا هذا الكلام لك، والله على طول يعني. شنو الحافز، شنو الهاجس اللي اجاك يعني؟ قلت لها هذا الكلام كتبته لك، قالت ايه هذا الي، فعلى طول قالت لي سوي تنازل وحولت لي حقوقي يعني. زين سوي لي تنازل وسمعني ايش كتبت. شنو كلوديا لما هيك طلت بطيفها عليك وكتبت هذا الكلام، تنازل الي وسمعني ايش كتبت او ايش قلت؟ والله هو الكلام يعني كان فحوى الموضوع انه تكلم حبيبها تقول له يعني حتى اذا حبيت يعني ما اعرف شنو، اذا تحب 10 ما يهمني انا، لانه يعني بصراحه ما اتذكر حتى مقدمه الكلام ما أتذكر. لا الفكره اللي اذا اقول لك ممكن نحكي الفكره اللي جتي على بالك من بس جاهد شيء خيالي كلوديا. هي جت على بالي كلوديا يعني بالذات شلون يعني، ما اريد اكبر لك الموضوع حتى لا اقول يبالغ. لا ما تبالغ، لا احنا قاعدين بيناتنا ما حد ويانا. ها احنا بيناتنا ما حد ويانا. لا هو اريد اقول لك الموضوع فعلا كتبت لها بدليل، اول ما صحيت من النوم كلمتها قلت لها كلوديا كتبت موضوع لك، يعني حاول واحد انت جميله وتقولي له واذا حبيت 10 انا احلى منك وكذا، هاي فكره الموضوع كانت. جيد. اشكرك جدا شكرا جزيلا حامد على اتصالك وعلى مشاركتك ويانا بالبرنامج، وكل عام وانت بخير ومن الابداع يا رب. المفروض ناخذ نسبه من حامد على فكره. ليش؟ انت سويتي له يعني هوايه اشياء. يعني هو وقف وياك بالبدايه، انت رديتي له صاعي مثل ما يقولون، سبحان الله عنيات يعني. الحمد لله والشكر، يعني تعاملي مع حامد ان شاء الله يدوم طول العمر. كثير حاولوا مثلا يعني كثير تكلموا وياه وقالوا له يعني ليش تتعامل وياها، والحمد لله والشكر هو يعني كان اقوى. اسال سؤال هيك يعني مال المذيع غشيم. نعم. هي فكره النصوص هي مو مساله فلوس انا اريد اشتري هذا وخلص، لو هي الفكره انه لا يعني تصير محسوبيات وتصير بعض الاشياء، هذا العالم الخفي يعني هو مو تجاره، الفن مو تجاره مو لهالدرجه، لكن يعني انه ما اعرف بصراحه في محسوبيات اكيد، خصوصا في وسطنا العراقي. صراحه اذا تريد نتكلم اذا تتكلمين انت تعرفين اكثر مني. حاليا ما في محسوبيات، حاليا انا الكل يتمنى يتعامل وياي، لكن قبل الموضوع كان يختلف. مو غرور، لكن انا حتى استغرب، ونفس الناس اللي كانوا مثلا يقولون لا ما ننطي لكلوديا ولا وصعب الموضوع وما اعرف ايه، الموضوع هسه اختلف كثير. جيد. هو بما انه اختلف كثير وبما لكن انا اظل ممتنه طبعا الحامد وصباح الهلالي وعلي صابر وكل من اللي هو قدم لي وكان معايا من الاول، انا ما انسى فضلهم علي. هاي السنه يعني هاي كلوديا بدي اقول لكم شكرا كل شعراء. لا ما جازيهم ما جازيهم مهما شكرتهم. زين انا راح اقول شكرا، بس ورا ما تجافيني تجافيني شويه يلا اوكي وياكم نسمع تجافيني ويا كلوديا. اكيد تجافيني.